العائلة الثالثة، صباح الخير. كنتمنى تكونوا كاملين صابحين بخير. هما الاخوان كيف ما عارفين بلا كيف ما كتشوفوا في les stories انستغرام، رجعنا la salle. دابا تقريبا هادي شي 11 ديال النهار. اول حاجة غادي نديرو، كعارفين، نضربوها بشي دوش نغسلو وجهنا وغادي نتحركوا la salle. ندمت رجعت انا discipline في هاد la salle، ولكن خصنا نرجعو شوية الفورما، راه بصح تساليت. اول حاجة كندير بعدا ملي كنفيق الاخوان PC وكنشوفو شنو واقع بعدا في الدنيا، عاد نمشيو la salle. عرفت هاد الاخوان علاش عزيز عليا ديما نحط ال PC في الكوزينة؟ تما الصوت كيتعاود، راه باقا الكوزينة خاويه. عرفتش علاش عزيز عليا نحط ال PC في الكوزينة؟ شوف الخدمة هكا في الكوزينة ما تعجبني نخدم لا في الصالون لا في حتى شي بلاصة، كوزينه. كما عارفين شوفوا السوق شنو واقع فيه. اخوان خدينا ال sale هذا في ال Gold، خدمة مليحة. عييت الاخوان، يلاه رجعنا. واخا تلقى الاخوان بالرجوله لقيت راسي باقي شوية هاد السفل، واخا عرفتي شنو هي تقطع عامين تقريبا، عام ونص، وترجع وتلقى راسك باقي عندك شوية الجهد. الحمد لله. والله الا عييت. النصيحة اللي هنصح اي واحد يتريني بالرجوله، وصلتي لشي niveau زوين اولا ديسيبلينيتي على la salle ما تقطعوش. نصيحة. يكونوا المشاكل اللي كانوا ما تقاطعوش. هادشي اللي غادي نقول لكم انا، والله كتقطعها كتمرض. شوف هادشي راه ما كاينش الاخوان، هادشي ما كاينش والله ما كاين. كتولي تشوف الفورمة ديالك تتخسر، تتوصل لواحد ال résultat زوينة، كتشوف الفورمة ديالك تتخسر، باش كتبغي تعاود من جديد كتلقى راسك شوية الجهد نقص. الحمد لله الحمد لله، ماشي حتى لديك الدرجة، ولكن بالروج ولا كتحس بالفرق. لكن غادي تشوفوا شي حاجة جاية هربانه ان شاء الله. اخوان دابا غادي ندخلوا ندوشو، نخرجوا نكملوا. والله حتى احسن دوش هو اللي كضربو من مورا la salle، وحق الله العظيم احسن دوش، كتحس بواحد الانتعاش. شوف بعدا باش سمحوا لي الدريات غنقصفكم في هذه اللقطة هذه، ولكن حنا الدراري بالرجوله تضرب دوش ولا واب باش ناري الفوطه طاحت. كتضرب دوش باش ما كان واخا بالماء. شوف كي تتخرج البنات برودويات والعالم، ولكن اللي قلبها نقي كتخرج نقية، واللي قلبها كحل. لقيتونا دوشنا صلينا، دابا غادي نخرجوا وهنا غادي نحبسوا هاد ال série. ما عرف شنو نسميه، واش داي مع ايوب ولا داي مع بوسيف ولا فهمتي day in life ولا ما عرف شنو. تعطيو شي سميه لهاد ال série هادي اللي غنبقى نشارك معاكم النهار كامل كيفاش كيدوز. كنتمنى يكون هاد الفيديو هذا كاول فيديو في هاد ال série هذا عجبكم. باقي بزاف ديال الحوايج غنديرهم في هاد الدار هادي كيف ما قلت لكم، باقي غنفرشوها، باقي بزاف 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 ديال الحوايج، بزاف ديال الفيديوهات، باقي بزاف ديال الفيديوهات كيف ما قلت لكم. خليكم على الغرس، فعلوا داك الجرس، حيت جايين شي حوايج اللي ما غاديش نستافد منهم غير انا، غنستافدوا منهم كاملين. هاد القناة هادي بصح غادي تكون فيها فائدة ليا وفائدة ليكم، 50% 50%، 50 50. راه اخوان احبكم.